Bonjour. Dans la séance d'aujourd'hui, on va démontrer quelques équations les كنخدموا بهم في les systèmes triphasés. Soit en couplage étoile ou les Y, ou bien le couplage triangle. عندي في هذه la ligne un courant نسميه I1. démontrer quelques équations pour le couplage en étoile et puis le couplage en triangle. عندي هنا un courant I2 وهنا un courant I3. Le courant I1 qui دوز كامل في هذه la phase. Le courant I2 qui يطلع كامل في هذه la phase ou le courant I3 qui يدخل في هذه la phase. Bon, je vais associer مع هذه la ligne 1 واحد tension V1 مع هذه la ligne 2 tension V2 و la ligne 3 tension V3. شتي la majorité ديال الخدمة في les systèmes triphasés كتكون au niveau ديال la charge. علاش؟ حيت l'alimentation كتكون معطية في واحد في البراتيك. الا بغيتي مثلا تخدم واحد الموتور تريفازي راه ما كتصايبش لاليمونطاسيون ديالك كتخدم بالاليمونطاسيون اللي كتعطاك من السيكتور. دونك لا ماجوريتي ديال الخدمه كتكون هنا. حتى لي سورس ديال لاليمونطاسيون تريفازي حتى هما كيكونوا سواء كوبلاج ايطوال ولا كوبلاج تريونغل. بور لو مومون ما غاديش نهتموا بهذا الكوتي ديال السيركوي. غادي نقولوا بلي عندنا واحد طونسيون في 1 هنا ابليكي في هذا البوان هذه، واحد طونسيون في 2 واحد طونسيون في 3. هادو بيان سور راهم سينوسويدو وبيناتهم واحد الفازاج ديال 2 بي سور 3. نكتبوا لي زيكواسيون ديالهم. عندي في 1 هو في ام فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي. عندي في 2 خصو يكون ديفازي بارابور هذا ب 2 بي سور 3. دونك هي في ام فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي بلس 2 بي سور 3. وعندي في 3 اللي هو هذا ايكال في ام فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي. التونسيون في 2 خصو يكون ديفازي بارابور ا في 3 ب 2 بي سور 3. دونك الا زدت هنا 2 بي سور 3 غتعطيني 4 بي سور 3. 4 بي سور 3 في هذيك السيركل تريغونوميتريك هي ليكيفالون ديال موان 2 بي سور 3 تو سامبلومون. دونك موان 2 بي سور 3. هذه سي اون كونفونسيون اللي ممكن نخدموا بها. نقدروا نخدموا بين اوتر كونفونسيون باغ اكزومبل من هنا لهنا نقدروا نقصوا 2 بي سور 3 ومن هنا لهنا نقصوا واحد 2 بي سور 3 واحده اخرى. هذيك سي اون كونفونسيون واحده اخرى اللي يوتيليزي حتى هي. Pour le moment, on va garder cette convention pour démontrer les équations. Ou finalement, avec la renonce l'olé, sera utile soit pour cette convention ou l'autre convention. L'essentiel, c'est vraiment le principe. Bon, maintenant, tension appliquée à la ligne V1, ou le courant I1. Tension fait de la ligne, courant I2. Tension fait de la ligne, courant I3. Bon, عندي au bord ديال هاد charge هادي au bord ديال la phase. اللي هي واحد لامبيدونس زد ماشي بالضروره تكون ريزيستونس. اون امبيدونس زد تقدر تكون واحد كومبينيزون ديال دي بوبين دي كاباسيتي و دي اندكتونس. ليسونسيال هو ان هاد الشارج هذه سون ايكيفالون باش تكون عندي لا شارج توتال، باش تكون عندي هاد لا بارتي ديال لا شارج ايكيليبري. بون نعاود نرسم الكورون اي اللي كيدخل هنا. هذا هو اي 1 هذا هو اي 3 وهذا هو اي 2. او بون ديال هاد لا شارج عندي واحد طونسيون واحد ديفيرونس دو بوتونسييل غادي نسميها مثلا في في نو بون نسميها مثلا في. هنا عندي واحد ديفيرونس دو بوتونسييل غادي نسميها في بي اونتر لي بون ديال هاد الفاس. وهنا عندي اون ديفيرونس دو بوتونسييل غادي نسميها في سي. وهاد البوان هادي وميليو نسميها ان. اوكي، لوبجيكتيف عندي في هاد لا فيديو في البدايه ديال هاد الفيديو هي ديمونطري واحد الغولاسيون ما بين لي طونسيون داليمونطاسيون ou les tensions au bord des phases. On représente les tensions composées de l'alimentation avec U12, U23 ou U31. Donc on dit U12, on dit qu'on la flèche fleçant vers V1 parce que quand même V1. U23 ou U31. Voilà. L'objectif ديالي هو نلقى des relations ما بين هاد les tensions composées ou les tensions au niveau de chaque phase. Donc خاصني نلقى واحد الريلاسيون ما بين U12, U23 ou U31 et VA, VB
VC. Donc, هادو بيناتهم واحد الريلاسيون جو دوا لا ديتيرميني. بور سولا غنحتاجو واحد لوتي تري بويسون ملي كنكونوا كنخدموا مع لي سينيو سينوسويدو. هاد لوتي هذا غتكونوا بيتيت خدمتو به ديجا، وكاين منكم اللي غيكون خدم به بيتيت في الباك. هاد لوتي هذا كيتسمى لو دياغرام دو فرينيل. لو ديا لو diagramme de Fresnel هو واحد الريبريزونطاسيون ديال سكون ابل ان فازور. هو واحد الريبريزونطاسيون ديال هاد لي فازور. جو فو مونطري سي كوا ان فازور بلو تار في لو بلان كومبلكس سو فورم ديال دي فيكتور بيان سور. سوبوزون بلي عندي واحد تونسيون x، جو في لو نومي x x de t égale xm واحد تونسيون ماكسيمال فوا الكوسينوس ديال اوميغا t بلس في. لو فازور ديال هاد السينيال هذا ولو ريبريزونط بواحد اكس ماجوسكول، وكنديرو تحت منها واحد الفلاش واحد الشرطه. هذا كيعني بلي هادي سيت نوتاسيون كومبلكس كيساوي لا فالور ماكسيمال اللي هي اكس ام فوا ليكسبونسيال ديال جي في. لو فازور ديال هاد السينيال هذا كامل هو هذا، وهذا لو فازور هذا كنطراسيوه في لو بلان كومبلكس. كيكون عندي ان بلان بحال هكا. عندي لا فالور ديال هاد الفيكتور لا لونغور ديال هاد الفيكتور، لا لونغور ديال الفيكتور كو جو في تراسي كتكون هي اكس ام، ولونغل ما بين لا ريفيرونس ديالي اللي هو هاد لاكس هذا والفيكتور ديالي كتكون هي في. دونك هاد الفيكتور هذا الفازور غادي يكون شي حاجه بحال هكا، وهاد لونغل هادي هي في. دونك كنسميه اكس. بون هذا جو في لوتيليزي في التريتمون ديال لي سيركوي تريفازي. ان فات سي ان اوتي تري بويسون اللي ما يمكنش اللي ضروري تفهموه الكونسيبت ديالو. بون نحاولوا نرسموا دياغرام دو فرينال ديال هاد لي سينيو اللي عندنا هنا. كنرسم ان بلان كومبلكس ديالي. كناخذ الريفيرونس، لا ريفيرونس ديالي هو هذا. الديفازاج اللي عنده هنا هو 0، دونك جو في لو بروندر كوم ريفيرونس. لو فازور ديالو هو في ام. هنا كنا قلنا بلي هي لا فالور ماكسيمال فوا ليكسبونسيال ديال جي في. في 1 لو فازور ديالو هو في ام فوا ليكسبونسيال ديال في اللي كتساوي 0. ليكسبونسيال ديال 0 سي 1، دونك غادي يبقى عندي في ام. في ام جو في لو تراسي هنا، وهذا غادي نسميه في 1. لونغل ما بين الريفيرونس ما بين لاكس ديالي وهذا الفيكتور هي 0. كنعرف بلي في 2 الفازور ديالو خصو يكون في ام فوا ليكسبونسيال ديال جي 2 بي سور 3. دونك تو سامبلومون غادي يكون الميم فيكتور ولكن افيك اون روتاسيون ديال 2 بي سور 3. هادي كامله هي بي، هادي سي بي سور 3، هادي سي 2 بي سور 3. دونك غادي تكون عندي شي حاجه بحال هكا. لا ميم لونغور اللي كاينه هنا خصها تكون هنا. هذا كنسميه في 2. والتونسيون في 3 الفازور ديالها غيكون في ام فوا الكوسينوس فوا ليكسبونسيال ديال جي موان 2 بي سور 3. دونك اوليو باش نمشي في هذا لو سونس هذا، لو سونس بوزيتيف عندي هو هذا، كنمشي في لو سونس انفيرس. بيان سور خصني نخلي لا ميم لونغور. هذا الفيكتور وهذا الفيكتور وهذا الفيكتور عندهم لا ميم لونغور في 3. قلنا بلي لوبجيكتيف ديالنا هو نلقاو اون ريلاسيون ما بين U12 U23 U31 و VA VB VC. سي سا سكون فا فير. اون فيت غادي نرسمو حتى هما دياغرام دو فرينيل ديالهم. بون من هذا الجراف U12 هي V1 moins V2 سهله. U12 سي V1 moins V2. هادو سون دي طونسيون سينوسويدو. دونك حتى هذا غادي يكون طونسيون سينوسويدال. جو في utiliser هاد لا نوتاسيون ديال الفازور اللي كتبنا هنا pour manipuler هاد لي طونسيون، et à la fin غادي نرجع لا نوتاسيون سينوسويدال. دونك هادشي غادي يعطيني U12 الفازور ديالها ايكال الفازور ديال V1 اللي هو VM فوا ليكسبونونسيال ديال جي 0، لو فاز ديالي هنا هو 0 اللي هو VM فينالمون، موان الفازور ديال V2 اللي هو VM فوا ليكسبونونسيال ديال جي 2 بي سور 3. دونك هو VM فوا ليكسبونونسيال ديال جي 2 بي سور 3. نمشي من
هاد النوتاسيون لا نوتاسيون الاخرى ديال لو بلون كومبلكس شي كيساوي في ام فاكتور دو 1 موان ليكسبونسيال نرجعو فونكسيون ديال كوسينوس وسينوس. دونك غادي نحل البارونتيز ديالي ونكتب كوسينوس ديال 2 بي سور 3 مو بلوس جي سينوس ديال 2 بي سور 3 وكنسد لي بارونتيز ديالي. الا كنتي كتعرف شي ميثود باش تحسب الكوسينوس ديال 2 بي سور 3 ديرها، سينون جبد لا كالكولاتريس ديالك وحسب سي كوا الكوسينوس ديال 2 بي سور 3 والسينوس ديال 2 بي سور 3. بون ايكال في ام فاكتور دو 1 موان هادشي غادي يعطيني موان 1 سور 2 بلوس هادشي غادي يعطيني racine de 3 sur 2. Ouais, J, racine de 3 sur 2. نحيد لي بارونتيز ديالي VM facteur de 1 plus 1 sur 2 moins J racine de 3 sur 2. غادي نحسب هادي عاوتاني هادي خصها تكون موان. وي هادي باش نتأكد من هادشي كامل نجبد لا كالكولاتريس. وي هادي سي موان، دونك هنا خصو يكون عندي واحد البلوس الموان ديال هنا مع هاد الموان هادي، وهادشي كيعطيني VM facteur de 3 sur 2 plus J racine de 3 sur 2. غادي نحسب الموديول ديال هذا الفيكتور هذا والارغيومون ديالو، كومسا نقدر ندير لا ترانزيسيون ونرسم نكتب هاد الطونسيون هذا اون فونكسيون ديال كوسينوس. 1 2 لو فازور هو VM فاكتور دو 3 sur 2 J racine de 3 sur 2. الموديول ديال هادشي هو VM la racine carrée de 3 sur 2 au carré plus la racine de 3 sur 2 au carré. هادشي هو VM la racine carrée ديال 9 sur 4 plus 3 sur 4 اللي هي 12 sur 4 اللي هي 3، دونك تعطينا racine de 3. دونك الموديول ديال الفازور ديالي هو VM la racine de 3. ولا فايت لك ديجا خدمتي مع لي سيستيم تريفازي انت دابا وليتي كتعرف منين جات هذيك لاسين دو 3. بون هذه شي حاجه اللي غنطلعوا معها دائما وخصكم تعقلوا عليها، عرف حيت ماشي حيت ما نقدروش نديروا كل مره نديروا لا ديمونستراسيون ديال هادشي، توجور كنخدموا بها ديريكتومون شي حاجه معروفه. ودابا كتعرفوا لا ميثود باش تقدروا ديمونطروا ماشي غير بور لي تريفازي بور لي بيفازي و بيتيت حتى من لي 4 فاز 5 فاز 6 فاز 6 ديال لي فاز انسي دو سويت. بون دابا خصني نحسب لارغيومون ديالي. لارغيومون ديال الفازور ديالي سي l'arc tangente dièle la partie imaginaire اللي هي VM racine de 3 sur 2 sur la partie réelle اللي هي VM fois 3 sur 2. 2 غتمشي مع 2 الVM مع الVM، هادشي كيعطيني l'arc tangente ديال racine de 3 sur 3 اللي هي 1 sur racine de 3 وهادشي هو pi sur 6. donc l'argument ديال phaseur égale pi sur 6. Ça implique que le phaseur ديالي في la notation ديال l'exponentielle هو VM racine de 3 الموديول اللي هو هذا فوا l'exponentielle ديال J pi sur 6. ولا رجعت لهذاك الدياغرام دو فرينيل اللي رسمناه pour les tensions d'alimentation V1 V2 V3 اللي هو هذا، وبغيت نغوبريزونتي les tensions composées ديالي U1 2 غادي نرسم واحد الفيكتور لا لونغور ديالو هي VM فوا لا راسين دو 3، دونك الفيكتور غادي يكون طول من هادشي اللي رسمت هنا، واللونغل من الريفيرونس حتى الفيكتور ديالي غتكون هي بي سور 6. دونك نجي هنا نحسب واحد بي سور 6. بي سور 6 هي 30 دوغري، بي سور 6 من الراديون للدوغري هي 30، دونك غتكون عندي شي حاجه تقريبا هنا. بيان سور خصها تكون طول من هاد الفيكتور هذا بيسكو ضربناها في الراسين دو 3. فوالا دونك هذا هو U 1 2. الا درتو نفس الخدمه بور U 2 3 و U 3 1 غادي تلقاو دي زيكسبرسيون اللي كيعطيوكم واحد دي فيكتور هما اللي غنرسم دابا دي فيكتور في هذا لو سونس هذا. U 1 2 خصو يكون ديفازي بارابور ا U 2 3 ب 2 بي سور 3. دونك كنجي هنا وكنرسم هادي غادي تكون هاد لونغل هادي من هنا لهنا غتكون 2 بي سور 3، دونك شي حاجه بحال هكا تقريبا. دونك اللونغور ديال هاد الفيكتور هي نفس اللونغور ديال هاد الفيكتور، وهذا هو U 2 3. U 3
خاص يكون ديفازي بارابور هذا ب 2 بي سور 3. دونك غتعطيني شي حاجه هنا بلاتي نحسبها يس غتعطيني شي حاجه بحال هكا بيربونديكولار على هاد الفيكتور دو ريفيرونس. دونك غادي تكون U 3. نحاولوا دابا نجمعوا هادشي كامل اللي وصلنا ليه على شكل ديال دي زيكواسيون. دونك قلنا بلي V1 égale Vm fois le cos de l'oméga t, V2 et Vm fois le cos de l'oméga t plus 2pi sur 3, هذه هي الكونفونسيون اللي خدمنا بها حنا، و V3 égale Vm fois le cos de l'oméga t moins 2pi sur 3. دونك هذه لا بارتي ديال V1 V2 V3. غادي نكتب حتى لي زيكواسيون ديال لي طونسيون كومبوزي. عندي U 1 2 هو Vm fois la racine de 3. انا نكتبها في هنا فوق Vm fois la racine de 3 غادي نسميها UM. كوم سا يبقى ليكسبرسيون سامبل. دونك غتولي عندي UM fois le cos ديال اوميغا تي بلس بي سور 6. هاد بي سور 6 U 2 3 كتساوي UM fois le cosinus ديال اوميغا تي بلس بي سور 6 بلس 2 بي سور sur 3 puisque هذا كيكون ديفازي بارابور هذا ب 2 بي sur 3 et هذا نفسه غادي يكون ديفازي بارابور troisième tension ب 2 بي sur 3. دونك غتكون عندي UM فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي بلس 5 بي sur 6. هي 2 بي sur 3 هنا، وحتى هنا غادي نزيد 2 بي sur 3 غتعطيني U 3 égale UM فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي بلس 3 بي sur 2 حيت زدت 2 بي sur 3 من هنا. 3 بي sur 2 في التريغونومتري هو ليكيفالون ديال موان بي sur 2. إلا رسمتو السيركل تريغونومتريك غتوصلوا لهاد لي زيكسبرسيون اللي كتبنا هنا. دونك هادشي concernant les tensions composées. Donc finalement on était capable d'exprimer هاد tension composée en fonction de V1 V2 V3. l'objectif ديالنا هو نعرفوا لا tension au borne ديال هاد لي فاز. عندي VA هي V1 moins Vn ولا tension هنا au niveau ديال هاد بوان ان قلنا هو 0. هذه كتكون لي لا تير. دونك فينالمون ملي كنلقاو اون اكسبرسيون ما بين V1 V2 V3 U1 2 U2 3 U3 1 راه حنا كنلقاو اون اكسبرسيون ما بين l'alimentation, la tension de l'alimentation et la tension au borne de la phase. On va faire presque la même chose pour le couplage triangulaire. Au fait, le cas, ما غاديش نخدموا عليه tension, نخدموا عليه les courants. حنا نشوفوا علاش.